1 2 3 4 5. إذا بفتح عيوني وبشوفك يا أم علي. إيه بسم الله الرحمن الرحيم. لا بقلك بهالعمر، شفناك فوق وشفناك تحت. معلم جبل هون؟ ايه موجود. قل له المعلم نمر. يا مراحب بالمعلم نمر. افتح البوابة وخذ السيارة منه ودخلها جاي. ما بيجي لعندك، تعال عنده. يا هلا بخيي نمر، نورت دارك ومطرحك. نحن ما بس شراكة، نحن جيران. ما تواخذني جيت بلا موعد، بس ثابت كنت مارق من هون، قلت بطل صابك تشربني فنجان قهوة. يا مراحب. جرب. هاي رانيا بنته لخالي الله يرحمه، غازي الشيخ الجبل ابن لخيتي منى، مروة أبو علي. ما تواخذونا قطشناكم عن اللعبة. عن إذنك أنا رح بطلع غيرهم لثيابي وراجع. يا علاء ودي الضيف على المضافة. تفضل.